الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. في البداية أود أن أشكر الإخوة الكرام اللي سهروا على التحضير والاقتراح الفكرة ديال هذا الموضوع، اللي هو موضوع أعتبره مهم، خصوصا أن في هذا نمط العيش اللي كنعيشه الآن منذ سنوات كنعرفوا بأن السمنة هي في تزايد مستمر عبر تقريبا معظم بقاع العالم اللي فيها واحد المستوى العيش اللي نسبيا شوية طالع، وبالتالي الناس كثار يعانون الآن من السمنة. ومن بين قوسين المسائل اللي كتنتج على السمنة هو هذه المسألة ديال الشخير كما غادي نشوفوا، وداك الشيء اللي غادي ينتج على الشخير. في البداية غادي نحاول نقسموا الموضوع تقريبا على الشخير حسب الأعمار هذه، باش نتعرضوا ليه عند الصغار وعند الكبار وعند الناس اللي هما مختلف الأعمار، ولكن على حساب الشكل ديال الوجه ديالهم. وغادي بشوية غادي ناخذوا نقطة. في البداية غادي نشوفوا كيف يحصل تقريبا هذا الشخير سيرتو عند الكبار. كما كتلاحظوا في الصورة بانه على اليسار كيبان لنا بانه الهواء، راه كتشوفوا دوك لي فلاش اللي هما زرقين، الهواء كيدخل تقريبا بواحد الشكل سلس بدون اي مشاكل. وفي الصوره الثانيه كيبان لنا بانه هذاك المكان اللي هو وراء اللسان، كيبان بانه راه المكان اصبح ضيق، ما بقاش الهواء كيدوز بواحد الصفه سلسه، وبالتالي هنا كيحدث هذاك الصوت ديال الشخير. وفي الصوره الثالثه اللي كيبان لنا بانه الهواء ما بقاش كيدوز، وبالتالي راه ما بقاش شخير، بل اصبح انسداد ديال التنفس بصفه نهائيه. وهذا اللي كنسموه حنا لابني ديال الصوماي، وهذا اللي كتنتج عليه مشاكل كبيره، لانه في الصوره اللي الوسط هذا الصوت كيعطيني الانسان راه ناعس، وكاين واحد الصوت ديال الشخير اللي هو ما كيسمعوش، بل كيسمعوا الناس اللي هما لونتوراج ديالو، الزوجه مثلا او الوليدات او كذا. وبالتالي بين قوسين ما فيش ضرر. علاش؟ لانه باقي التنفس مستمر، وباقي نسبه الاكسجين في الدم مستمره، وما كاينش مشاكل. ولكن هذا ما كيبقاش واقف عند الحد، بل كيؤدي الى الانسداد على حساب الانسان، الزياده في العمر وكذا، كيوصل ذاك الانسداد الكامل الذي يؤدي الى الانسداد التام ديال التنفس، وبالتالي غادي ينتج عليه الاكسجين غادي ينقص، ولا نقص الاكسجين غادي يطلعوا دقات القلب، وغادي تنتج واحد المشاكل اللي عندها اللي ربما السكري وارتفاع الضغط الدموي والاكتئاب وغيرها من الاعراض اللي غادي نشوفوها فيما بعد. هذه اللي شفنا في المساله الاولى، هنا كيف يتم الشخير. من بعد غادي نشوفوا واحد جوج نقاط مزيان نشيروا لهم. الناس ملي كيتحدثوا كيقول لك ودي راه الطبيب قال لي عندي الجلود، وهنا الجلود مزيان نفرقوا ما بين واحد جوج الامور اللي هي مهمه بزاف. الجلود كاين ما يسمى باللي كنسميو حنا اللي كاينين في الانف، اللي سميتهم لي كورني نازال، اللي باللغه العربيه القرنيات الانفيه. وكاين ما يسمى باللحميات الانفيه اللي هما لي فيجيتاسيون، اللي هما كيبان لكم الصور ديالهم، سميتو لي فيجيتاسيون ادينويد. بالنسبه للكبار ملي كنقولوا الجلود، راه بصفه عامه كنشيروا الجلود اللي كاين في الانف، وبالتالي في بعض الاحيان كتقدر تكون ميم عمليات ديالهم، وهادو ما يقربهم لي زويغل الا بعد 17 سنه عاد يمكن الواحد يدير لي زوبيراسيون ديالهم، لانه قبل من هذا السن ما يمكنش كيقيسهم. اما لي فيجيتاسيون ادينويد هادو اللي هما تقريبا من الشكل ديال الحلاقم، هادو كيكونوا خصوصا عند الوليدات الصغار، وهادو كتمكن الجراحه ديالهم الا كانت المشاكل ديال راكم عارفين عندهم علاقه بالالتهابات، وبالنسبه كيأديو ميم لي زوتيت دو لوغاي موين، وكيأديو واحد المجموعه ديال المشاكل عند الوليدات الصغار. هادو كتقدر تكون العمليه الجراحيه منذ واحد السن صغيره جدا، لكن نقدر نقولوا ميم الانسان يلاه عنده بضع اشهر كيمكن يدير لهم عمليه باش يحيد مثلا هادو اللي قلنا اللي هما لي فيجيتاسيون ادينويد. دونك باش نفرقوا ما بين المساله، الناس كيتحدثوا عن جلود، راه كاين جلود ديال الانف اللي راه عارفين الانسان لا تروح
تسدوا لي نيفو، هذوك راهم اللي سميتو لي كورني ديال الانف. وبعض الناس كيكونوا بالحساسيه حتى هما كيتسدوا. اما الاخرين هذوك راه عندهم علاقه شويه خلقيه، الناس كاين اللي كيتخلق بهم كبار لهم هو الحلاقم لانهم تقريبا من نفس النوع. هنا نشوفوا الشخير عند الوليدات الصغار، الشخير عند الاطفال كما كنشوفوا غالب الاحيان، لما قلنا ما نقولوا معظم الاحيان، عندهم علاقه بال يعني لي زاميدال، وعندهم علاقه بهذوك سورتو لي فيجيتاسيون ادينويد اللي قلنا هما اللحميات الانفيه. هادو لا كانوا كبار كيأديو للشخير، لانه الهواء كيولي كيدوز من مكان ضيق. وهادو العلاج ديالهم بسيط. لماذا؟ لانه كلهم تقريبا لما قلنا نقولوا 100% ديال العلاج ديالهم كيكون عن طريق عمليات جراحيه اللي كيكون فيها استئصال ديال اللحميات الانفيه وديال هذوك اللي سميتو لي زاميدال اللي هما الحلاقم. دونك هذه واضحه. دونك الشخير عند وليدات صغار عنده الحل ديالو ناجع، لانه الجراحه كتفك لنا هذه المساله. ما تقريبا واحد 100% ديال الوليدات كتكون النتيجه ممتازه جدا. دونك هذه الصوره كتبين لنا واحد اللي عنده الحلاقمات اللي شفتوا على اليسار، الحلاقمات الكبار نسبيا ولكن ما مسودينش، ولكن بحال هذا تقريبا على اليمين راهم تقريبا الحلاقم بريسك سادين ليه يعني الممر ديال الهواء، يلا كيبان واحد الممر ضيق ضيق جدا. دونك هذه الشخير عند الاطفال. بالنسبه للمضاعفات ديال الشخير وانسداد التنفس عند الاطفال، كما كنشوفوا كاين تقريبا واحد العدد ديال المشاكل. اولا اضطراب النوم، ذاك الوليد لانه كيبقى يتقلب لانه ما كيتنفسش مزيان. ضعف الذاكره. علاش ضعف الذاكره؟ ضعف التركيز بليتو. علاش التركيز ما كيكونش؟ لانه هذا الوليد اللي بالليل ما تمكنش باش ينعس واحد النوم مريح، ما غاديش يمكن يركز. لانه خصنا نعرفوا هذه راه معروفه يعني في داكشي في التعلمات، انه داكشي اللي كان نحاولوا نتعلموه مثلا في اليوم ديالنا، دراسه او شي مهنه او كذا، راها يعني لا ميموريزاسيون ديالها او باش نشدوا داكشي وتركز لينا في الدماغ ديالنا كيكون اثناء النوم. وهذه جرات دراسات بينت بانه مثلا الانسان اللي كيتعلم السياقه مثلا كيكون كيتعلم كيفاش يدوز مثلا سميتو الفيتاس، كيفاش يشد الفران كذا، لقاو بانه هذوك المراكز اللي اثناء الايام ديال التعليم ديال السياقه هما اللي اثناء النوم كيبقاو يشتغلوا باش يولي داكشي دي ريفلكس. وبالتالي لا كان النوم في اضطراب، هذا الوليد اللي كيحاول يقرا بنهار غادي يولي عنده ما غاديش يقدر يعني داكشي اللي عنده قراه بنهار ما غاديش يقدر يثبته اثناء النوم ديالو، وبالتالي غادي يؤدي الى تدني ديال العلامات الدراسيه. ومن بين العلامات ديال هاد الوليدات اللي عندهم هذه المشكله ديال كما قلنا انسداد ديال التنفس، كتلقى عندهم فرط النشاط الحركي، كتلقى وليد ما كيتحركش. عند الكبار راه كيكون خصوصا ديك بانه فيه عنده النوم السومنولونسي ومسائل اخرى، ولكن عند الوليدات الصغار كيقدر يكون هذا الوليد لانه بحال ما لاقيش راحته. عاد مساله اخرى انه تاخر في النمو. لماذا؟ لانه الهرمون النمو يفرز بالليل، جراوت هرمون اللي سميوه GH. هذه هرمون معروف اللي هو باش الانسان ياخذ الطول ديالو والوزن ديالو راه كيفرز بالليل. واذا ولا كان هذاك النوم يعني غير جيد غادي يكون نقص في هذا الافراز ديال هذا الهرمون، وبالتالي كيقدر يكون واحد النمو غير جيد. هذه مساله اخرى. عاد مساله الاخيره هي تشوه الوجه. تشوه الوجه غادي نشوفوا الصور الاتيه. هذه اولا على اليمين كتشوفوا واحد البنيه اللي هي ناعسه، وكما كتلاحظوا معايا العنق ديالها مهزوز شويه. علاش؟ لانه هاد لا بوزيسيون كتسهل على شويه التنفس، لانه ملي كدير هذه كيتحلوا شويه هذيك الانسداد اللي عندها وراء اللسان. وكاين عندنا في الصوره على اليسار كيكونوا هاد الوليدات الوجه ديالهم شويه طويل، يعني بحال شويه مجموع. علاش؟ لانه ملي ما كيكون هذاك التنفس انسداد عندنا وراء اللسان كيولي مضطر هذا الوليد انه يتنفس بالفم ديالو. ولا تنفس بالفم ديالو اللسان ما غاديش يبقى يلصق على لو بالي يعني الهات، واللسان خصو يلصق على البالي باش يكون النمو ديال الفيزاج جيد. لما لصقش كيوليو حنا كنسميو حنا ان بالي اوجيفال، يعني الا قلتي لي حل فمك كنشوفوا ديك الهات ديالو غارقه، لانه خاص اللسان يكون لاصق على الهات باش يكون داك الفك العلوي يوسع شويه، وبالتالي غادي يعطي واحد يعني الشكل ديال الوجه دائري وجيد. اما لا كان
اللسان ما كيلصقش لانه الانسان كيتنفس، واللسان ديالو بالتالي غادي يكون لتحت، غادي داك البالي كما كيقولوا غادي يولي غارق شويه، وغادي يولي هذاك الوجه مستطيل نسبيا. دونك هذا هو هذه من بين العلامات، ولكن الا قلبتوا غادي تلقوا علامات اخرى، ولكن هذه تجي الوليد كنقدروا نشوفوه كاين بهذا الشكل. آه بالنسبه للعلاج ديال الشخير دابا نمشيو عند الوليدات ونسينا التنفس عند الاطفال، كما قلنا المساله بسيطه وبسيطه جدا. تتم الجراحه عن طريق ازاله اللحميه الانفيه كما قلنا لي فيجيتاسيون ادينويد، وفي كثير من الاحيان كتكون معهم يعني دوك لي زاميغداليكتوم، يعني نحيدوا لي تلوزتين الحنكيتين. علاش؟ لانه بصفه عامه الا كانوا لي فيجيتاسيون ادينويد كبار، راه حتى لي زاميدال كيكونوا كبار، وبالتالي كتكون يعني العمليه في نفس يعني لاكت، كيحيدوا اللحميه الانفيه وكيحيدوا لي زاميدال. دونك هذا هو العلاج، وكما قلت في الاول فهو علاج ناجع جدا وكيعطي نتائج ممتازه. دونك هذه بالنسبه عاد كاين شي وليدات اللي كتكون عندهم هذه المساله، يعني تقدر ما كاينش شي فيجيتاسيون كبار وشي حاجه، ولكن كيقدوا كاين واحد العلاجات اللي هي قبل ما خص الانسان ما يكونش واصل 12 سنه، تقريبا ما بين 7 سنوات الى 12 سنه، كيديروا لهم واحد لاباري اللي كتكون في الهات ديالهم باش توسع لهم الفك العلوي، كيتسموا لي زيكستونسور. وهذه تاين بين العلاجات بالشرط خاص الانسان يكون ما كتمش النمو ديال الوجه ديالو. دونك هذه بصفه عامه يعني الشخير والعلاج ديالو عند الاطفال. ندوزو دابا بالنسبه للكبار. بالنسبه للكبار عنده يعني في معظم الاحيان كتكون عنده علاقه بالسمنه، انا ما قلناش واحد 90% عنده علاقه بالسمنه. وبالتالي كاين واحد الاختبار اللي هو بسيط من بين الاختبارات السريه، كنقدروا نقولوا الانسان يعني يحل الفم ديالو. هنا كندير واحد سميتو لو سكور دو مالومباتي كما كتشوفوا هنايا. الا كان حل الفم ديالو وكتبان ديك لاليات باينه مزيان، راه يعني مزيان عادي. ولكن الا كانت لاليات كتوشي اللسان، كيبان بانه راه بدا يعني اللسان ديالو راه يعني شويه كبير وغادي يقدر يؤدي ليه المشاكل في المستقبل. ولا كانت قبل هذيك لاليات بانه قريبه تغبر، راه كاين واحد يعني احتمال كبير ديال الشخير. اما لحل الفم وما تبانش لاليات، هذه كتسمى كلاس 4، اللي كتبان بانه هذا راه سي سيغ عنده مشكله كبيره ديال اللسان والحجم ديالو في سميتو الفم ديالو، بالتالي هو اللي عاطي ديك المشاكل اللي كيعاني منها بالنسبه للشخير كما قلنا. هذه اما الناس اللي ما عندهمش الشخير، كما كنعرفوا كاين شي ناس اللي كتلقى الوزن ديالو عادي، ما كاين لا زياده في الوزن لا والو، وكتلقى عنده الشخير كذلك. هنا كتكون ما يسمى بلا ريتروغناسي، لا ريتروغناسي او الرجوع ديال الذقن للوراء. هذه الصوره كتبين المساله واضحه بانه على اليمين هذه السيده اللي عندها الذقن ديالها للامام، وقبل من العمليه الجراحيه اللي جراوها عليها كان الذقن ديالها راجع اللور. ولا كان الذقن راجع اللور، اش كتعني؟ بانه الفك السفلي راجع اللور. ولا كان الفك السفلي راجع اللور، اذا اللسان ولا باز ديالو، لا باز لا لونغ حتى هي كتكون راجعه اللور، وبالتالي غتؤدي لهذه المساله ديال الانسداد ديال التنفس. دونك حتى هذه عندها علاج بالجراحه. يعني اذا كان الانسان عنده الفك السفلي راجع اللور، الجراحه راه كتقدر، ولكن هذه عمليه شويه معقده، ولكن كدعم بانه اون فوا زادوا بالفك شويه للامام، اللسان غادي يزيد لقدام، وبالتالي غادي يولي هذاك الباساج اللي وراء اللسان باساج مزيان، وما غاديش تبقى المساله ديال الشخير واللي كينتج عليه من المشاكل. هنايا غادي نشوفوا اشنو هما الاختبارات اللي يمكن نديروها للناس اللي عندهم الشخير. لانه كما قلت الشخير في حد ذاته، الا كان على الشخير عادي راه ما عندوش مشاكل، ما كيعطيش الا كما قلنا لونتوراج اللي كيعاني من المشاكل. ولكن فين غتكون المشكله؟ الا كان الشخير وكيتبعوا انسداد ديال المسالك الهوائيه كما شفنا في الصوره في الاول. وهنا كاين اختبار اللي هو مشهور ومشهور بزاف اللي سميتو لا بوليغرافي فونتيلاتوار، وكاينه لا بوليسومنوغرافي. المهم لا بوليسومنوغرافي ديجا لا بوليغرافي داخله فيها، ولكن لا بوليسومنو كتزاد عليها واحد المجموعه ديال المسائل اللي هي الدراسه ديال مراحل النوم، واش النوم عميق ولا النوم خفيف. ولكن بصفه عامه، وهذه كيخدموا بها واحد العدد ديال الاطباء، هي لا بوليغرافي فونتيلاتوار، وهي اللي كتلقى ديال الغرض نسبيا. بالنسبه لابوليغرافي فونتيلاتوار باش ما تكونش يعني نعطيكم الصوره عليها، كتكون
بهاد الامور اللي كتشوفوا فيها هنايا. كاين واحد كما كتلاحظوا واحد لابارا هنا كاينه الوسط، هي اللي كتسجل لنا المعلومات. هاد وكاينه واحد جوج ديال الاحزمه، واحد فوق الصدر وحده في البطن. هادو وكاينه وحده عندنا في اليد اللي كتنقل لنا الاكسجين مع دقات القلب، وكلهم كيمشيو يدوزوا لاباراي هذه اللي كتشوفوا هنايا. وكاين وحده في الانف اللي كتسجل الشخير وكتسجل لنا لو ديبي نازال، يعني الهواء اللي داخل خارج. وهذا بالنسبه لهاد لاباراي مساله بسيطه. كتجي عندنا كيجي المريض بصفه عامه للعياده ديك 4 العشيه ل 5 العشيه، كنركبوا ليه هاد لاباراي وكيمشي بها للبيت ديالو. وكتكون هي هاد لاباراي يعني مبرمجه. كنديروا الوقت اللي غادي تبدا تسجل فيه والوقت اللي غادي تسكت. ما كيقول لك انا كنعس مع 11 الليل، كنديروا بانه التسجيل غادي يكون مع 11 الليل. وكيقول لك انا المريض كنفيق مع 7 الصباح، كنديروا مع 7 الصباح غادي يوقف هذاك التسجيل ديال هذاك سميتو التسجيل ديال النوم. وبالتالي دونك حنا كنبرمجوا هذا لاباراي، والمريض كينوض مع الصباح كيجيب لنا لاباراي وكندخلوها وكنقراو هذيك النوم ديال المريض كيفاش كان. واش كان الشخير بوحدو، واش كان انسداد ديال التنفس. واللي مهم ماشي انسداد ديال التنفس بل العدد ديال الانسداد ديال التنفس في الساعه. واش كيتخنق مثلا داك الانسداد كيكون مثلا 3 مرات في الساعه، 10 مرات في الساعه، 20 مره، 30، 40، 50، 60، 70 الى اخره. دونك على حسب العدد ديال الانسداد ديال التنفس كندير واحد لا كلاسيفيكاسيون. الانسان اللي كان كينسد عنده انسداد ديال التنفس قل من 5 مرات في الساعه كنقولوا راه تقريبا عادي. ولكن الا كان الانسداد ما بين 5 مرات و15 مره في الساعه كنقولوا كاين انسداد ديال التنفس. ومن الانسداد بين قوسين الخفيف. وما بين 15 مره حتى 30 مره كنقولوا انسداد درجه متوسطه. ولكن كيفوت الانسداد 30 مره في الساعه، يعني بحال كل 2 دقائق كيكون انسداد، راه هذا كنعتبروه انسداد ديال التنفس خطير، يعني الا كان كيفوت 30 مره في الساعه. دونك هذه سي اون كلاسيفيكاسيون. وهذا اللي كندرسوا بها حنا النوم ديال المريض. عاد كنشوفوا حنا باش واش الاكسجين ملي كينقص بزاف كينزل على 90 80% او كيبقى قريب شويه النورمال. دونك هذه من بين الامور اللي كندرسوها. من بعد هذا التخطيطات اللي كنلقاوها حنا ملي كنسجلوا. دونك بالنسبه على اليسار كيبين هذا التنفس العادي، الانسان كيطلع التنفس وكيهبط التنفس نورمال. بالنسبه للصوره الثانيه كتبين لنا بانه كاين انسداد ديال التنفس كامل، وبعض المرات ما كيكونش الانسداد كامل، كتكون يعني كنسموها ايبوبني، نقصان في هذاك التنفس، ما بقاش الهواء كيدوز مزيان ولكن باقي شويه التنفس. دونك هادو هما تقريبا يعني كيفاش كنقراوها. كتطلب يعني واحد نص ساعه ساعه ديال القراءه باش نعرفوا. هذه يعني الصوره اللي هي فعلا اللي كنقراوها ملي كنديروا الاختبارات. هي كتبين لنا فعلا واحد مثلا مجموعه ديال الامور بالنسبه كما قلنا ديك الحزام اللي كيكون على الصدر، الحزام اللي كيكون على البطن، بالنسبه للوحده ديال الاكسجين، وحده ديال سميتو دقات القلب حتى هما، لانه ملي الانسان كينقص الاكسجين دقات القلب كيطلعوا. يعني انا عطيتكم هذا مثال يعني ديال هذه الاختبارات اللي كيفاش كتسجل وكيفاش كنقراوها. دونك بلا ما ندخلوا شويه في الامور التقنيه بزاف باش ما نعقدوش الموضوع. بالنسبه للمخاطر ديال الشخير الان والانسداد ديال التنفس، خصوص الانسداد ديال التنفس كاين يعني واحد المجموعه ديال الاعضاء اللي كتاثر، وغادي نشوفوا بالعضو بالعضو. كاين بالنسبه في الاول كاين القلب والاوعيه الدمويه. بالنسبه للقلب والاوعيه الدمويه الانسان غادي يكون عنده ارتفاع في الضغط الدموي. هادو واحد العدد ديال الناس كتلقاهم كيمشيو مع الطبيب ديال القلب كيعطيهم الدواء الاول الطونسيون ما كتنزلش، الدواء الثاني بعض المرات كيوصل حتى 3 الادويه. وهادو معظم الاحيان كيكون عندهم انسداد ديال هذاك التنفس. وبالتالي الا مشى دار تشخيص ودا خدا العلاج اللازم كتلقى ربما ياخذ دواء واحد وغادي يكون كافي انه يعطيه نتيجه جيده. دونك هذه المساله الثانيه يعني من غير ارتفاع الضغط الدموي كاين كتولي واحد القلب كيطرى فيه واحد التضخم وكيقدر يكون واحد الاضطراب ديال النبضات ديال القلب. وكيقدر وهنا غادي يولي عنده الاحتمال يعني ارتفاع احتمال الجلطات. وكتعرفوا انتم الجلطات هي الا كان شي عرق من العروق ديال القلب اللي سميتو العروق التاجيه وقع فيه انسداد راه هي كيسموا لها انفاركتوس ميوكارديك. وهذاك الانسداد راه يؤدي الا كان
اما ضعف في القلب او يمكن يؤدي الى الموت لا قدر الله، وهي هي كما هنا زياده خطر السكته القلبيه. دونك هذه بالنسبه للقلب والاوعيه الدمويه. بالنسبه للدماغ والذاكره غادي يكون ضعف التركيز، بطء في التفكير، تراجع الذاكره، الصداع الصباحي. هذا واحد العدد ديال الناس كيقول لي كنفيق كنصبح ضارني راسي، واضطرابات في المزاج. كيكون الانسان كيصبح مقلق ومعصب وما عارفش راسو علاش. وعلاش؟ لانه هذاك النوم اللي نعس وخاصو ينعس واحد النوم اللي هو مريح بوغ ريكوبيري، كتلقى الليل كامل هو كيتقلب وكذا، بالتالي كانه ما نعش. كيقول لك ودي راه كنوض راسي ضارني. الاصل في النوم هو ان الانسان خصو يرتاح، ولكن في حاله لما كانش كيرتاح راه كيقدر يؤدي ميم هذا الشيء ما يسمى ب لا ديبرسيون او الاكتئاب، لانه الانسان كل ما كينعش كل ما كينعس راه يؤدي ذلك الى الاكتئاب. بالنسبه للجهاز التنفسي، استيقاظ مع اختناق. هادو الناس كيبقاو كتلقى كيتنفس واحد التنفس وكيشهق وكيقدر يفيق، ولكن كيفيق واحد يعني الفيقه هي خفيفه، كتسمى لي ميكرو ايفي. ولكن هادو الميكرو ايفي هو اللي كيجعلو ما كيرتاحش في النوم ديالو. كاين التنفس غير المنتظم، كاين كيصبح الفم ديالو جاف هو الحلق ديالو، كاين يقدر يجيه واحد الالتهاب في الحنجره المتكرره، وكيقدر يحس بانه راه ديما عيان مدقدق لانه ما منعش مزيان. وغادي نشوفوا دابا الاعضاء الاخرى اللي متاثره. بالنسبه للوزن والتمثيل الغذائي يعني الميتابوليزم، كتقدر تولي واحد الزياده في دهون البطن مع مقاومه الانسولين. هذا مقاومه الانسولين راه موضوع بوحده اللي يقدر يؤدي الى السكري. صعوبه فقدان الوزن، هادو ناس كتلقاهم كيديروا الريجيم ولكن ما كيبغيش ينزل لهم الوزن. علاش؟ لانه لابد من النوم الجيد الا بغينا الوزن يقدر ينقص لينا. وكاين ارتفاع هرمون الكورتيزون مع داك لو ستريس ديال فيق الناس فيق الناس، راه كطلع الهرمون الكورتيزون هو اللي كيؤدي كذلك الى الزياده في الدهون يعني والترسب ديالها والتجمع ديالها في بعض الاماكن ديال الذات. بالنسبه للحياه اليوميه، هاد الناس كيشعروا بواحد النعاس اثناء العمل او القياده، وهذا يؤدي الى ارتفاع اعداد ديال سميتو حوادث السير. هذه معروفه في واحد الدول يعني بعض الدول الاوروبيه راه كيفرضوا عليهم انهم يديروا هذا الاختبار اللي بغى يسوق دوك لي كاميون. هذه واحد الاختبار ديال النوم قبل ما يعطيو ديك السياقه. ضعف الانتاجيه سي نورمال لان الانسان ما كينعش مزيان، دوك ما غاديش يكون يعني اكتيف في العمل ديالو. تهيج وعصبيه وارهاق دائم، كيحس بالعيا يوميا. اما بالنسبه للحياه الزوجيه، كيقدر يكون تراجع الرغبه الجنسيه، ضعف الاداء الجنسي عند الرجال، والنوم غير المريح للشريك لانه الانسان هذا اللي كيشخر حتى اللي حداه راه ما كينعش مزيان. دونك هذا هو اللي نيشنا الاعراض. دابا غادي ندوزو ان شاء الله اشنا هما العلاجات المتاحه. العلاجات المتاحه دونك غادي نشوفوا راه كاين تقريبا واحد 4 النقاط غادي ندوزو ان شاء الله بوحده بوحده. اداره الوزن كذا، عدم النوم على الظهر، واحد لاباري كتركب في الفم اللي سميتها لورتيز افونسي مونديبولير، واحد لاباراي كنقدروا نديروا على وجهنا اللي سميتها لا بي بي سي. حنا غنشوفوا ان شاء الله بالنقطه بالنقطه. بالنسبه لاداره الوزن عن طريق دونك خص يكون عن طريق واحد البرنامج غذائي ونشاط حركي منتظم وتبني نمط حياه صحي. دونك وهذا حد ذاته كما يعني حنا عارفين هذا راه موضوع باش يعني الانسان يعرف اش الماكله اللي خصو ياكل، اشنو هو يعني واحد البرنامج ديال يعني لاكتيفيتي فيزيك اللي خصو يدير اكسيتيرا. كما قلنا هذا راه يعني موضوع في حد ذاته. النقطه الاخرى في العلاجات، وهو كاين ناس ملي كنديروا الاختبار ديال النوم كنلقاوه، لانه هذيك لاباراي اللي ما قلتش لكم قبيله كتعطينا حتى ديك اللي كتسجل النوم، كتعطينا ميم لا بوزيسيون ديال الانسان، واش هو ناعس على اليمين او على الشمال او على الظهر او على البطن او هو وقف. دونك خمسات لي بوزيسيون كلهم كيبانوا لينا اثناء وكنعرفوا بانه امتى كان الاختناق، واش كان ملي كيكون على الظهر ديالو ولا الجناب ديالو او ما كانش عنده علاقه. اذا لا كان هذاك الاختناق وعندي واحد العدد ديال المرضى نقدر نقول واحد 30% ديال المرضى او يعني او اكثر كلهم عندهم علاقه بالانسداد ديال النوف ملي كيكونوا على الظهر. وهذه كيقولها المرضى، كيقول راه الراجل ديالي ولا المراه ديالي كتشخر ملي كيكون ناعس على الظهر. لان المساله بسيطه، ملي كنكون ناعسين على ظهرنا اللسان ديالنا او لا باز لا لونغ كتكون راجعه للور، وبالتالي كطيح على حساب لا بيزونتور الجاذبيه وكتسبب هذاك الانسداد.
وبالتالي هاد الناس ملي كنلقاو عندهم هاد المشكله كنحاولوا نديروا لهم واحد المجموعه ديال الامور نقترحوا عليهم باش ما يبقاوش ينعسوا على الظهر ديالهم. من بين هاد الامور كنقدروا ناخذوا ديك الكره ديال التنس، وكناخذوا كليبه ديال النساء. هذوك ليبا كنشدوا هاد الكره ديال التنس، وكنخشيوها في هذيك ليبا وكنحزموها، وكيتحزم بها الانسان على اساس ان الكره تكون في الظهر ديالو. علاش تكون في الظهر ديالو ويتحزم بهذيك ليبا ديال النساء؟ باش ملي يولي يدور على الظهر ديالو هذيك الكره غادا ما يقدرش ينعس عليها لانه غادا تنغزو في الظهر ديالو وغادي تاثر. او كنقدروا نشدوا هاد الكواري وكنديروا في لي سوتيان غورج ديال النساء وكنلصقوهم. وكاين الانسان هذا اللي عنده هاد الاختناق كيلبس هاد لي سوتيان غورج في الظهر ديالو، يعني على شرط الكواري يكونوا في الظهر، وملي غادي يدور على الظهر ديالو غادي يحس بهذوك الكواري غادي يحاكوه وغادي يولي مضطر انه ينعس على اما على جنبه اليمين وعلى جنبه ديال الشمال. هذه من بين العلاجات اللي هي ابسطهم وارخصهم وما كاينش فيها مشكله. كاين مساله اخرى انه نقدروا نديروا ان بتي كوسان اللي كيتصوب، ها هو كتبين الصوره على اليسار الفوق. كنقدروا هذا البتي كوسان كنصوبوه بحال شي مزيود صغيور تيتحزم به الانسان ويديرو في الظهر ديالو. وبالتالي غادي يولي لان المشكله ديال الكره ديال التنس كيقدروا يفيقوا الانسان لانهم قاصحين شويه. اما الا كان امتي كوسان عامر بلاواط ولا بشي ماده شويه ما قاصحاش، كيولي غادي اون فوا يدور على ظهره غادي يحس بشي حاجه شويه مديرونجيه ولكن بلا ما يفيق، وغادي بالتالي ايفيتيها. انا كاين شي مسائل شويه سوفيستيكي اللي منهم واحد لاباراي ها هي كتبان لتحت على اليسار، سان فيبغور كيتحزم به. ملي كيولي على ظهره هذاك لو فيبغور كيبدا كيخدم كيزنزن، وبالتالي غادي يفيقوا شويه من النوم وغادي يدور على الجوانب ديالو. هذه بالنسبه للعلاج ديال الانسداد ديال التنفس عند الناس اللي عندهم كيكون على الظهر فقط. بالنسبه الناس اللي كاين ثاني واحد العدد ديال الناس كنقدروا نقترحوا هاد لاباراي. هاد لاباراي سميتها لورتيز دافونسي مونديبولار. هذا سي ان لاباراي اللي كيركب في الفم. ملي كنبغيو نعسو فقط كنركبوا شنو الدور ديالو؟ يدفع الفك السفلي الى الامام كما قلنا، لانه الناس الاكثريه علاش يشخروا؟ لانه اللسان هو اللي كيرجع للور وكيسد لهم. اذا لا درنا ان اباغاي اللي غادي تدفع الفك السفلي للامام واحد 6 مليمترات ولا 10 مليمترات، اذا الفك السفلي غادي يزيد لقدام وبالتالي اللسان غادي يزيد لقدام، اذا غادي يولي ان باساج. ولكن هذا معروفه كيكون عند الناس اللي عندهم واحد الانسداد ديال التنفس النسبه ديال 15 مره في الساعه. اما الانسان عنده 30 40 ما يمكنش هاد لاباري ما كتخدمش. خاص اباري اخرى اللي غادي نشوفوها من بعد هي اللي غادي تكون خدامه. هادو الناس اللي عندهم داكشي قليل نسبيا 10 15 كنقدروا نقترح عليهم هاد لاباري ديال لورتيز دافونسي مونديبولار. بالنسبه لاباري الاخرى هي دي اللي كتشوفوا فيها اللي سميتها جهاز الضغط الهوائي الايجابي المستمر او سي باب او بي بي سي، لا بريسيون بوزيتيف كونتيني. اشنو هاد لاباراي؟ واحد الماسك كنديرو على وجهنا وفي انواع، كاين اللي كيدخل في النيف، كاين اللي كيجمع النيف، كاين اللي كيجمع النيف والوجه، كاين اللي كيجمع الوجه كامل. اشنو هو هاد وراه لي غولي هاد لاباري اللي كتشوفوا فيها على اليمين؟ هذيك لاباري سي ان كومبريسور ان موتور كي دون اون بريسيون، وبالتالي هذيك لا بريسيون كتكون بوزيتيف كما قلنا. ملي غادا تدخل النيف غادا دوز من الوراء غادا تدفع اللسان يزيد لقدام، ولا دفعنا اللسان يزيد لقدام اذا ذاك لو باساج كما قلنا اللي وراء اللسان اللي كان مسدود كيتحل. وهاد لاباراي هي كتصلح الناس اللي فيتين 20 اختناق في الساعه او 30 او 40. وهذه تغي زيفيكاس مع على الاشكال ديالها بانه الانسان اللي عنده هذه المشكله ديال الاختناق وبداها راه خصو يبقى تقريبا دايرها دائما. اللهم الا واحد العدد ديال الناس كيكون عندهم زياده في الوزن، مثلا واحد عنده 120 كيلو وهو فيه مثلا 175، راه زيد لي مثلا واحد 45 كيلو ودار ريجيم وطيحها مثلا ديك 75 كيلو، احتمال كبير بانه هذا لاباري يقدر من بعد يحيدها لانه الوزن ديالو ولا مزيان واللسان حتى هو غادي يكون ديك الجوانب ديال اللسان داكشي كلشي ضعاف غادي يقدر يتخلى عليها. ولكن بصفه عامه خصوصا الناس ما كيتمكنوش انهم ينزلوا الوزن بواحد الشكل كبير، دونك كاين واحد العدد قليل نقول واحد 10% ديال الناس اللي عندهم اختناق اللي كيقدوا يديروا الريجيم ويتخلاو على هذا لاباراي. ولكن الاكثريه اللي بدا هذا لاباراي راه كيبقى مستمر عليها تقريبا طول الوقت. دونك هادو هما بين قوسين المجموعه ديال العلاجات المتاحه بالنسبه لهاد الناس.
وهنا كان يعني نوصل للنهايه ديال هذا العرض بين قوسين. نتمنى من الله عز وجل نكونوا استفدتوا منه واستفدنا منه جميع. وغادي نعطي الكلمه ان شاء الله للمسير باش يعني ربما يعطي الفرصه للاسئله بحول وقوته. السلام عليكم.